أماه ماذا يكتب القلم، أماه ماذا يكتب القلم، وهل يعبر عن صدق الوفاء فم. أماه شعري كله لغة من المحبة يعلو ثم ينتظم. أيا حبيبة قلبي أنت يا أملي، شتات قلبي إذا ألقاك يلتئم. إذا رأيتك قلبي ينتشي طربا، وإن سمعتك يحلو عندي النغم. فأنت ساحة حب صار يجمعنا، أنت الهناء وأنت الجود والكرم، وأنت مبسمنا الغالي وبهجتنا، وأنت بلسمنا يخفى به السقم.